حل الليل وسكنت الأصوات، في البحر نامت الأمواج. هناك من ينام في راحة وأمان، يستسلم سريعاً للأحلام. بعيداً جداً عن الشطآن مركب صغير، يدور ويدور في البحر الكبير. أنزل الشراع الصغير وأشعل الضوء المنير، إلى حديقة المرح نسير. في حديقة المرح، جوجو سوف نمسك به. القطار العجيب، أوه لا، إنه القطار العجيب. أمسكوا بالقطار العجيب. من هنا؟ الدمى الحمراء. الدمى الحمراء صديقاتي، رغم أنها صغيرة جدا وبالكاد يمكن رؤيتها حتى ولو كان عددها 10. دمية حمراء واحدة، دميتان، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10 دمى حمراء. انظروا فوق، انظروا تحت، هنا وهناك وحيث تريدون. هذا منزل، ترى لمن يكون؟ أهله خرجوا أم موجودون؟ دعونا نرى. مرحبا أيتها الدمى المضحكة. الدمى المضحكة على الباب اطرقي، الدمى المضحكة على الأرض اجلسي، الدمى المضحكة أين الأنوف؟ الدمى المضحكة هذا معروف.
مرحبا أيتها الدمى المضحكة. ماذا تفعلين اليوم؟ هل ستلعبين داخل البيت؟ هل ستعزفين الموسيقى؟ أيتها الدمى المضحكة، أيمكننا الذهاب معك؟ أيتها الدمى المضحكة، أأنت جاهزة للعزف؟ موسيقى غريبة. إنها موسيقى صاخبة جداً أيتها الدمى المضحكة. من هنا؟ نظيف. مرحبا نظيف. نظيف نظيف. أوه. أحب الاغتسال صباحا ومساء، أساعد أيضا كل الأصدقاء. نظيف هو اسمي بكل سرور، بالنظافة أنا مشهور. نظيف نظيف. نظيف نظيف. أوه. نظيف نظيف. إنها موسيقى صاخبة. نظيف نظيف. نظيف نظيف. أو لا نظيف، الدمى المضحكة تعزف موسيقى صاخبة جداً، لن يمكنها سماع بوقك. نظيف نظيف. ،
وداعا نظيف. نظيف نظيف، سنلتقي قريبا أنا متأكد. نظيف نظيف، نظيف نظيف. من هنا؟ جوجو. مرحبا جوجو. أنا اسمي جوجو، ألهوك كل الصغار. أنا اسمي جوجو، ألعب طوال النهار. أيمكنك أن تسمع الموسيقى جوجو؟ إنها موسيقى صاخبة. لا جوجو، الدمى المضحكة تعزف موسيقى صاخبة جدا، لن يمكنها سماع جرسك. وداعا جوجو، سنلتقي قريبا أنا متأكد. من هنا؟ ريحانة، ريحانة. أوه، ريحانة، ريحانة، ريحانة. مرحبا ريحانة. ريحانة، ريحانة تحييكم، هي مشتاقة إليكم، مميزة بين الورود، تحبكم بلا حدود. ريحانة، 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 ريحانة. ريحانة. أوه، ريحانة. أوه، أوه. إنها ضجة صاخبة. ريحانة. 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 Thank you.
ريحانة. الدمى المضحكة تعزف موسيقى صاخبة جداً، لن يمكنها سماع صوتك. ريحانة! ريحانة! الدمى المضحكة تعزف موسيقى صاخبة جداً، لن يمكنها سماع صوتك حتى بوجود مكبر الصوت. ريحانة! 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 وداع عن ريحانة، سنلتقي قريباً أنا متأكد. إنها موسيقى صاخبة. الدمى الحمراء، الدمى المضحكة تعزف موسيقى صاخبة، لن يمكنها سماع صوتك. أوه، أين ذهب الأولاد؟ أين ذهب الأولاد؟ انظروا، الأولاد فوق شجيرة الدمى المضحكة. ماذا يفعلون؟ إنها ضجة صاخبة. هذه الموسيقى
أفضل بكثير. ما أسعد الدمى الصغيرة عندما تقفز صعودا ونزولا. الموسيقى الجميلة، الجميع مشاركون فيها، أليس ذلك رائعا؟ واحدة، اثنتان، ثلاث، أربع، خمس، ست، سبع، ثمانية. تسع، عشر. أنشدت الطيور أغنيتها. حان وقت النوم أيتها الدمى الحمراء. قصة. في قديم الزمان في حديقة المرح، عزفت الدمى المضحكة على البيانو والطبول بصوت عال، لذا لم يمكنها سماع نظيف، لم يمكنها سماع جوجو، لم يمكنها سماع ريحانة. بوين بوين بوين. ما تلك الضجة الكبيرة؟ أولاد الدمى الحمراء الصغار الحجم. بإمكان الدمى المضحكة سماع ذلك. الدمى الحمراء الصغيرة صغيرة الحجم كثيرا وذكية جدا جدا جدا. اذهبي إلى النوم أيتها الدمى الحمراء.
اذهبي إلى النوم أيتها الدمى المضحكة. اذهبي إلى النوم ريحانة. ريحانة. اذهب إلى النوم نظيف. نظيف. اذهبي إلى النوم أيتها العائلة السعيدة. اذهب إلى النوم أيها القطار العجيب، واذهب إلى النوم أيتها الطائرة الظريفة. اذهبوا إلى النوم جميعاً. مهلاً لحظة، أحد ما ليس في السرير. من ليس في السرير؟ جوجو ليس في السرير. لا تقلق جوجو، حان وقت النوم.